الاخوان الاخوات، جبت لكم واحد الفكرة جديدة باش ديروا السيور في السروال، ماشي ديروا لهم بحال هكذا غلط. غتشدوا ستيلو، تشدوا هادي ديالو الغلاقه وغتركبوها فيه، تبعوا معايا، وغادي تدخلوا فيه الستيلو. شوفوا الطريقة، غادي تخشوها في البلاصة فين كتخشوا السيور وبقاو دخلوا، شوفوا بقاو دخلوا حتى توصلوا للبلاصه ديال سميتو، بقاو دخلوا صافي. وصلت للمرحلة الاخيرة ديال ها هو، شفتو كي كيخرج الستيلو صافي، كيخرج مع الخيط. شوفوا شتي صافي، كتحيدو الستيلو، شتي كي كيخرجوا السيور صافي. ديك الساعة كتقادوهم. صافي كتقادوهم متوازنين مع الاخرين.